بتحصل لك صح؟ تبقى قاعد في أمان الله وفجأة تفتكر خناقة حصلت من 3 سنين وتقعد تغني وترد على نفسك: يا ريتني كنت قلت له كذا، يا ريتني كنت مسحت بكرامته الأرض. أو تبقى ماشي في الشارع وحاسس إن عيون الناس كلها عليك وتقعد تقول لنفسك: يا ترى لبسي مظبوط، يا ترى شكلي عبيط. وبتروح البيت كأنك بتكسر حجر مع إنك قاعد على المكتب طول اليوم. عارف ليه؟ عشان إنت حمال أسية. أهلا بيكم، أنا نادين الفقي وده أول فيديو ليا على قناة عن تجربة، وده قسم جديد أتمنى أنه يعجبكم. وما تنسوش اللايك الجميل والاشتراك الرائع وتفعيل الجرس المميز علشان يوصلكم كل جديد. نرجع بقى لموضوعنا، فن التناحة. كنا بنقول إيه؟ بتاخد كل كلمة على أعصابك، بتعمل حساب للي يسوى واللي ما يسواش، وعامل فيها بطل وعاوز ترضي الكل. وفي المقابل بتشوف الشخص البارد اللي الدنيا بتولع حواليه وهو قاعد بيشرب قهوته ولا في دماغه. المدير يزعق، هو هادي. الناس تنتقده، هو مبتسم. الكل بيجرى متوتر وهو بيمشي على مهله. الناس بتقول عليه واكل سد الحنك أو قلبه ميت أو مجنون. لا يا صاحبي، هو قلبه مش ميت ولا مجنون، هو بس معاه درع الواقي. الشخص ده فهم بدري إن كلام الناس زي التراب، لو نفخت فيه هيطير، ولو ركزت معاه هيدخل في عينك ويعميك. والنهاردة أنا جاي أهديلك الدرع ده. عارف مشكلتك إيه؟ مشكلتك إن الريموت كنترول بتاع مشاعرك مش في إيدك، الريموت ده في إيد الناس. واحد يرميلك كلمة بايخة يبوظ عليك يومك كله، واحدة تتأخر في الرد عليك تشك في نفسك وتحس إنك قليل، أو العكس، بوست ما يجيبش لايكات تحس إنك فاشل أو إن الناس مش بتحبك. انت عامل زي ريشة في مهب الريح، أي حد ينفخ فيك يطيرك يمين وشمال. عشان كده احنا محتاجين نثبتك، محتاجين نحطك جوه تلاجة ونفصل فيشة الناس عنك. والحل الوحيد هو الفلسفة الرواقية، أو بالبلدي فن التناحة الإيجابية. يعني إيه تناحة إيجابية؟ مش معناها إنك تبقى قليل الذوق أو تبلط في الخط، لا، احنا ناس ذوق ومتربيين. التناحة الإيجابية هي إنك تعرف تفرق بين الحاجة اللي تخصك والحاجة اللي ملهاش 60 لازمة. هي إنك توفر حرق دمك للحاجات اللي تستاهل بجد، مش لو واحد كسر عليك بالعربية أو زميل رخم معاك في الشغل. طيب، عشان نلخص الحوارات دي محتاجين روشتة البرود. عايز أعصابك تبقى حديد، يبقى نفذ الثلاث قواعد دول. القاعدة الأولى: قانون طز. أيوة، الكلمة السحرية، بس مش هتقولها بلسانك عشان عيب، هتقولها بعقلك. لما حد ينتقدك نقد ملوش لازمة، قول لنفسك طز. وإيه يعني لما تغلط غلطة صغيرة والناس تضحك؟ قول طز، كلنا بنغلط. القاعدة دي بتشيل جبل من على أكتافك، بتفكرك إن رأي الناس ده مجرد صوت هوا طالع من بقهم، لا بيزود في رصيدك في البنك ولا بينقص من عمرك يوم. فمن هنا ورايح خلي فلتر طز شغال 24 ساعة. القاعدة التانية: دايرة السيطرة. بص يا بطل، الحياة مقسومة نصين، نص بتاعك زي أفعالك، كلامك، مجهودك، رد فعلك، ونص مش بتاعك زي رأي الناس، الجو النهاردة عامل إيه، الزحمة، مين حبك ومين كرهك. الغباء هو إنك تحرق بنزين في النص اللي مش بتاعك. بتتعصب ليه من الزحمة؟ هو أنت وزير النقل؟ بتزعل ليه إن فلان مقدرش معروفك؟ هو أنت ماسك قلبه؟ ركز في دايرتك وبس، والباقي ارميه البحر. القاعدة الثالثة: الثلاث ثواني الصامتة. دي بقى حركة المعلمين. لما يحصل موقف يستفزك أو حد يغلط فيك، اوعى ترد على طول، عد في سرك 1 2 3. الثلاث ثواني دول هم الفرق بين رد فعل طايش هتندم عليه وبين نظرة ثقة ترعب اللي قدامك. الصمت في المواقف دي أقوى من 1000 شتيمة، بيوصل رسالة للي قدامك: انت ولا هزيت فيا شعرة. طبعا الكلام سهل بس الفعل صعب. أول ما تبدأ تطبق ده هتحس إنك بترلي من جواك وعايز تنفجر، وتقول لنفسك: أنا إزاي أسكت؟ إزاي ما ردش عليه؟ شيطانك هيقولك: أنت كده ضعيف، أنت كده حقك ضاع. صدقني بيكذب عليك. القوة الحقيقية مش في الزعيق والخناق، القوة في التحكم. إنك تبقى قادر تهد الدنيا بس تختار إنك تبتسم وتمشي، عشان الناس دي أصغر من إنك تضيع وقتك معاهم. ده البرود الملكي. بعد فترة من التدريب هتلاقي نفسك بقيت شخص تاني. الناس هتبدأ تعملك 1000 حساب، مش عشان بتخوفهم، لأ، عشان بقيت لغز. محدش عارف يمسك عليك كلمة، محدش عارف يعصبك. هتبقى ماشي وسط العواصف وانت ناشف وثابت. هتحس بسلام نفسي عمرك ما دقته قبل كده، وكأنك كنت عايش في سوق خضار وفجأة عزلت الكومباوند هادي. السؤال ليك دلوقتي: هتفضل لحد امتى مستباح؟ هتفضل لحد امتى ريموت مشاعرك في ايد اي عيل معدي في الشارع؟ الحياة أقصر من اننا نضيعها في حرقة الدم. خد قرارك دلوقتي، يا تعيش محروق دمك يا تعيش رايق. لو وصلت لهنا فشكرا علشان كملت للآخر،
وما تنساش اللايك وقول لنا رأيك في التعليقات، هقرأ كل تعليقاتكم. دمتم هادئين.